تعرف تقلد لنا منى العمده المذيعه؟ دي اللي قلب الدنيا. اه وانا العاصمة. انت بتتكلمي كده ليه يا مارا؟ وانت تعريف قوي مع الوظيفين بتوعك. لا والله عايز تطلع لهم كده وخلاص. يا راجل انت. يا لهوي. طبعا ده تفصيلنا ضحك. تفصيلكوا ضحك؟ اه والله مش عند حد. عندها ايه؟ محلك لاب. تعرف تقلدها لي؟ اه ده اول حته اللي كانت ايه؟ اهلا بيكم في اولى حلقاتنا في السيزون الخامس. حضرتك بتقول لك حته ايه؟ هنا العاصمه. كمان ما حصلش. الشعب تعب بصراحه. الشعب تعب. تعبان يا كابتن. لا والله يعني هي ده. تعرف تقلدها لنا؟ ده فظيع قوي قوي. بتقول ايه تاني؟ بتقول انا سمعت اللي انت ما بتخصمش للموظفين بتوعك لما بتاخروا يا احمد يا منحرف. تعرف تقلدها؟ اه قول يا ابن العبيط اقعد. شرمها. رابع مره اقول لك.